السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ معاكم محمد من قناة الجعفري جيمنج، والنهارده جبنا لكم فيديو مش لعبة، فيديو شرح جامد. أول واحد على اليوتيوب هيشرح لكم الشرح يوتيوب عربي أجنبي كله. أنا أول واحد. هي إن إحنا هننزل أي إصدار كاب كات عندك على الجهاز من غير ما وأنت بتحمله يتحدث لآخر تحديث. يعني أنت مثلا نزلت إصدار 3.5 ودلوقتي موجود 6.5، إجباري لما تيجي تفتح السيت أب بيحدّث لك ل6.5 إجباري. فإحنا هنعمل إيه، هننزّل أي إصدار، وفي إصدار أنا هاستخدمه في الفيديو في حاجات كلّها مجانية، ما فيهوش أصلًا ميزة البرو دي، أصلًا مش موجودة فيه auto captions. وقبل ما نبدأ الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب للقناة وتفعّل زر الجرس، واكتب لي كومنت تحت لو الطريقة نفعت معاك، ولو ما نفعتش قُل لي المشاكل اللي واجهتك. أول حاجة هندوس على CapCut، كليك يمين، هندوس open file location، هيفتح لنا هنا أهو، هندوس uninstall كده أهو، بعدين ندوس yes، بعدين هتظهر لنا النافذة دي هنيجي شايفين keep user data دي لازم تتشال، لازم، لازم، وهندوس OK. هيعمل uninstall، على ما يعمل uninstall بقى هنخش على الجوجل، هنيجي هنبحث جميع الإصدارات CapCut PC. تمام، هيظهر لنا up to down، هندوس عليه، هنخش هيظهر لنا جميع الإصدارات أهي. اختار الإصدار اللي أنت عايزه، اللي أنت عايزه حرفيًا اختاره. أنا هاختار اللي هو اللي أنا باقول لكم عليه، فيه كل حاجة مجانية، ما فيهوش ميزة البرو، 2.4. هتدوس عليه، تمام، تنزل تحت شوية وتدوس أنزل، تدوس كده أهو، هيبدأ ينزل معاك. طبعًا أنا منزّله قبل كده فهاعمل skip. تمام، هنيجي أهو اتعمل له uninstall، هتدوس copy، تعمل refresh، تخش على المكان اللي منزّلين فيه CapCut أهوّة، CapCut 2.4.0. قبل ما ندوس هنقفل النت على الجهاز، تمام، زي ما أنتم شايفين تحت أهو قفلت النت. هندوس نفتحه، هيظهر لنا النافذة دي، هندوس agree وتنزل هنا لو عايز تغيّر المسار اللي هينزل فيه. أنا هاغيّره عشان ما عنديش مساحة في الC. تمام، هاحطه frame واحد، تمام، وهادوس install now، هيبدأ يحمّل معانا. تمام، استناه يحمّل وآجي لكم. يا جماعة هندوس start now، هو نزل أخد دقيقتين بالضبط، وهو نزل من النت. تمام، إحنا قافلين النت تحت أهوّة، ندوس start now ونستناه يفتح، بيعمل test أهو، بيشوف الجهاز هيقدر يشغّله والّا لأ. وأدي البرنامج فتح معانا CapCut. طبعًا أنت لو كنت منزّل تحديث الإصدار قبل كده الحاجة بتفضل موجودة. تمام، لو جينا هنا أهو نشوف الversion نلاقيها 2.4 ولسه قافلين النت يا جماعة. أقول لكم على حاجة، كل ما تيجوا تفتحوا البرنامج تقفلوا النت وبعدين تفتحوا وتعملوا new project، بمجرد بقى ما الواجهة دي تظهر لكم تقدروا تحطوا النت براحتكم. ثانية أحط النت، أدي النت يا جماعة اتحط أهوّة، وهتتقلب دي دلوقتي هتشتغل، والنت اشتغل يا جماعة. هيبدأ يجيب لنا your CapCut version is outdated for a smooth and stable experience، وهيقول لنا إيه، إن هو هيحدّثه تلقائي وكده أهوّة. فإحنا مش هندوس go set، ثانية نخرج منه، هندوس X. تمام، هندوس exit، ندوس OK، نختار أي فيديو، نختار الفيديو مثلًا، أي فيديو إحنا عايزينه يعني، هندوس go set ونحط الفيديو. طبعًا إحنا إيه، حطينا النت، فإحنا عشان حاطين النت هندوس الsound effect والmusic كلّهم هيبدأوا يحمّلوا، عشان إحنا كنا قافلين النت، فهُم ما حمّلوش، فيبدأوا يحمّلوا. text هيحمّل، text auto caption أهو يا جماعة موجود، والstickers هيحمّل الeffect transition الفلاتر. تمام، أنا لاحظت بقى إن آخر تحديث يا جماعة نزل إن إحنا ما نقدرش نحط صوت خارجي من برّه غير ليك 6 مرات مجانية بس.
أنا الموضوع ده يعني أنا صوت المايك بتاعي وِحِش، فباحطه على موقع بيحسّن لي الصوت، وبارجع باضيفه على الفيديو. الموضوع ده مضايقني جدًا، فأنا لقيت له الحل هنا أهو. يعني بنعمل كده أهو، ندوس import، نحط الصوت اللي إحنا عايزينه وخلاص. تمام. وكمان أصلًا في دوّة أنا مش محتاج إن أنا أحطه على موقع خارجي ليه؟ لإن أنا لو جيت دوست هنا أهو، وجيت على الأوديو هالاقي noise reduction، اللي هو عزل الضوضاء، بيشيل لي كل الضوضاء اللي في الفيديو. تمام. وفي هنا أهو الsound effect بتحمّل الcopyright لو عايز تشوف عندك copyright والّا لأ، الموسيقى كلّها بتحمّل أهي. استنى، بُصّوا هنحمّل كل حاجة دلوقتي. مش هاعمل أي cut يا جماعة. حمّلت الmusic كلّها حمّلت. تمام. والsound effect هيحمّل دلوقتي، حمّل أهو الsound effect كلّه حمّل. لو دوست download شايفين كل حاجة موجودة. الdownload شايفين كل حاجة موجودة وشغّالة. تمام. هنيجي على الstickers هنلاقي كل حاجة موجودة برضه. ولو جِبنا مثلًا نختار دوّة مثلًا، حطيناه هنا أهو، هنلاقيه اتضاف معانا، ونقدر نشغّل فيديو. ثانية أقفل بس صوت الفيديو. هنا نعمل volume 0. هنا أهو شايفين موجودة. تمام. الeffect تحط الeffect مثلًا ده أهو، هو بيحمّل بس ثانية. أهو هاحمّل أهو، شايفين؟ نيجي نعمل كده أهو، بوم. جامد يا جماعة والله جامد. transitions مثلًا لو جينا عملنا هنا أهو قصّة، قصّينا، شايفين قصّيناها. نيجي نعمل مثلًا transition ده حطيناه. ثانية بس نكبّر ده، هنا كده أهو، شايفين الtransition لَف إزاي؟ يعني كل حاجة يا جماعة، كل اللي أنتم عايزينه موجود. مثلًا الفيديو مش عاجبني ممكن نحط له الfilter ده، بُصّ هيخلّي الفيديو عامل إزاي، أو الfilter ده، أو filter pumpkin ده. شايفين؟ يعني كل حاجة شغّالة، ما فيش حاجة معلّقة. وبس يعني أتمنى أكون فدتكم، وتعالوا نجرّب مثلًا نعمل export ثانية، يعني نعدّل شوية حاجات في أول الفيديو كده أهو، نعمل له export ونشوفه بعد ما يطلع على الجهاز برضه. عشان هنيجي بقى نعمل export عادي، هنستخرج الفيديو، هييجي نقول الtitle HD مثلًا. تعالوا نختار الfolder نحطه في الE برضه، تصوير. تمام. كل الجودات متاحة، 4K نقدر، ل2K 1080، كل اللي أنتم عايزينه هنعمله 2K. ده عايزين نغيّر الbitrate، الcodec خلّيه زي ما هو، الFPS 60. تقدر تخرّج فيديو وتخرّج صوت هناك. ده في التحديث الجديد، آخر تحديث دوّة بفلوس، ومش موجود أصلًا، مش شغال أصلًا، هُم شايلينه. تمام. وهندوس export ونستناه يخلّص تحميل.
وأرجع لكم. طيب يا جماعة، هو الفيديو طلع أهوّة It's open folder. شغّل الفيديو برضه معاكم. الفيديو أهو. دوس open. هيفتح الفيديو معانا. نشوف الفيديو. الفيديو زي ما أنتم شايفين، طبعًا لو في lag أو حاجة ده من الجهاز عندي مش من الفيديو. تمام. الفيديو تقدر ترفعه وخلاص، وخلّصت الفيديو ندوس X ونخرج. خرّجنا أهو CapCut موجود معانا على طول. بس طلب إنك قبل ما تفتح CapCut عشان ما يعملش تحديث لوحده، تقفل النت عن الجهاز، تفتح CapCut يظهر لك الواجهية دي، وتدوس New Project، وتقدر تفتح النت براحتك بقى، وتحمّل كل حاجة، وتعمل اللي أنت عايزه عليه، كل اللي أنت عايزه. وبس كده يكون الفيديو خلص، والفيديو عجبكم، وبافكّركم أي إصدار أنتم عايزينه تقدروا من على up to down تختاروا الإصدار، كل الإصدارات اللي أنتم عايزينها. النسخ الأقدم أهي. دي كل الإصدارات، ده الإصدار الموجود دلوقتي كله. تقدر تختار أي إصدار أنت عايزه وتنزّله بنفس الطريقة. شغّال على كل الإصدارات، وأنا مجرّبه على أكتر من إصدار. تمام. وأتمنى تكونوا استفدتوا والفيديو يبقى عجبكم. لو استفدتوا أو عجبكم الفيديو، اعملوا اشتراك في القناة ولايك وكومنت، وقولوا لي الطريقة اشتغلت معاكم. ولو في أي مشكلة حصلت معاكم اكتبوا لي في التعليقات، وأنا إن شاء الله هارد عليكم وأحلها لكم إن شاء الله. وبس كده، يلا سلام.